ازيكم يا احلى شيفستات. شيفست هتعمل معاكم سلطة البابا غنوج زي ما بنلاقيها في المحلات بالظبط، طعم وريحة ولا اجمل، وكمان نظافة. طبعا هي نظافة البيت لا يعلى عليها، شكله يجنن وبيشهي جدا، والطريقة مفيش اسهل من كده ولا كمان اسرع من كده. بقولك ايه، لو عجبك الفيديو سيبي بقى كل اللي في ايدك واشتركي في قناة شيفستا وفعلي الجرس بقى واعملي لايك وشير للفيديو وقولي لاصحابك ومعارفك وجيرانك عننا شيفستا. المكونات: 2 ثمرة بتنجان رومي، طحينة، نص طماطماية، نص فلفلاية حامية، نص ليمونة، معلقة كبيرة من البقدونس، معلقة كبيرة من الخل، نص معلقة من الملح، نص معلقة من الكمون، معلقة صغيرة من الثوم المفروم. اول حاجة على نار هادية تماما، اهدى نار عندك، بحط البتنجان الاول. طبعا بغسل البتنجان كويس قوي وبحطه على نار هادية جدا زي ما انتوا شايفين كده. واحدة واحدة هيبدأ ان هو يستوي معايا ويكرمش ويبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. لما الاقيها ان هي بقت طرية من كل الجوانب بتاعتها، اذا هي كده استوت. بتأكد برضو ان انا بدخل الشوكة فيها، لو لقيتها انها سهلة في الدخول وطرية تبقى استوت. بشيلها من على النار على طول وببدأ ان انا اقشرها عادي، بقشرها بايدي عادي جدا. الحرارة مش بتبقى واصلة للقشرة، ما تخافيش مش هتتلسع ولا حاجة طالما انت حذرة في انك تمسكي القشرة من بره. شايفين ازاي مستوية وجوسي جدا من جوه؟ هو ده الكلام اللي احنا عايزينه. ما بتاخدش معايا على النار اكتر من 10 دقايق. بجيب بقى الهاند بلندر او الكبة واحط فيها نص ثمرة طماطم، نص ثمرة فلفل حامي، معلقة كبيرة من البقدونس، معلقتين كبار من الطحينة، معلقة صغيرة من الثوم المفروم، نص معلقة من الملح، نص معلقة من الكمون، معلقة كبيرة من الخل، عصرة نص ليمونة. لو حابة ان انت تهرسي ده كله على ايدك مفيش اي مشكلة، بس طبعا الكبة بتقوم بالمهمة دي. انا بقى هعمل نص مهروس في الكبة، والبتنجانية التانية ههرسها على ايدي زي ما انتوا شايفين كده، عشان انا مش حابة يبقى البابا غنوج كله ناعم جدا زي الطحينة كده. انا عايزة يبقى البتنجان ظاهر برضو معايا، الناس تعرف ان دي سلطة بابا غنوج البتنجان ظاهر فيها، وكمان بيديني شكل وطعم حلوين قوي. فهرس دي بالهراسة العادية بتاعة الإيد بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وادي اللي هرسته في الكبة بقى ناعم جدا، مش باين فيه أي حاجة خالص تقريبا. هحط بقى الاتنين على بعض وبقلبهم كويس قوي قوي. حابة ان انت تزودي طحينة، تزودي زيت، مفيش أي مشكلة، بس هو كده طعمه هيبقى مظبوط جدا جدا جدا. بقلبه كله مع بعضه. بدأ بقى شكل البتنجان المهروس يظهر معايا، وفي نفس الوقت هو سموذي وطري جدا وغني. هقدمه بقى في الطبق بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وكده نبقى عملنا سلطة البابا غنوج ولا اجدع محل. يا ريت تجربوها وتقولوا لي رأيكم في التعليقات، وبالهنا والشفا. ازيكم يا احلى شيفستات. شيفست هتعمل معاكم النهارده الكبده بالرده زي المحلات بالظبط، واحلى كمان وانضف. شايفين ازاي مستويه من جوه وطعمها روعه ويجنن. عملت كمان جنبها سلطه الكبده المشهوره، هتنزل لكم الفيديو الجاي ان شاء الله بالتفصيل. المكونات: ربع كيلو من الكبدة، عصير ليمون، خل، ثوم مفروم، ملح وفلفل اسود، شطة وكزبرة ناشفة، وكمون وردة. اول حاجة بجيب بولة كبيرة وبحط فيها معلقتين كبار من الخل، معلقتين كبار من عصير الليمون، نص معلقة من الملح، نص معلقة من الفلفل الاسود، معلقة من الكمون، ربع معلقة من الشطة، نص معلقة من الكزبرة المطحونة، معلقة من الثوم المفروم. وبقلب الخلطة كلها مع بعض كويس قوي. دي احسن خلطة ممكن تعمليها للكبدة ولأي نوع كبدة عموما. هجيب بقى ربع كيلو الكبدة بتاعي، طبعا متقطع شرايح رفيعة. بحط كل